اليوم عندي خطوبة صاحبتي، نروحو نخيرو dress كيف كيف. Bien sûr كانت الوجهة عند صاحبتي Dress World. حبيت نقول لكم على les promotions اللي دايرتهم لكم. كلش واش قاعدين تشوفوا عندها في الحانوت الكرا تاعو ما بين 150 و 200 الف، يعني ما يفوتوا لكمش 200 الف. هذا القفطان déjà كنتو شفتوني درت لكم به une vidéo تاع 500 K تاعي، راهو غير عندها promotion، ما نقول لكم 200 ولا 150. يحبوا القفاطن royal راهم disponibles عندها تانيت avec un bon prix للكرا. وتاني اللي عندهم عقد، عندكم هذه la blanche اللي تقدروا تروحوا تعقدوا بها، وعندها les couleurs فيها. La tenue كيما تكريوها راح تديو معاها كامل les accessoires تاعها. شوفوا لي يعني وعندها واحد les modèles يهبلوا خلاه. Même هذا الكراكو راهو خرج غير مرة واحده، يعني تكرا مرة واحدة. كان les robes de soirée et les robes de fiançailles disponibles عندها. واش قاعدين تشوفوا les prix تاعهم très raisonnables ما بين 150 و 200 الف. شوفوا لي la finition تاعهم تهبل، يعني عندها la variété في الحانوت تاعها، واش تحبوا نتوما راح تلقاو عندها. وكل شيء كيما قلت لكم promotion 150 الف 200 الف كامل الكرا تاع les robes لي disponibles عندها. درك نجيو لهذا القفطان اللي عجبني خلاه. شوفوا لي كيفاه bleuté يهبل، même واقف الله يبارك ما شاء الله. و la finition تاع les robes تاعها ما نحكيش، يعني جدد يهبل. Dress World جاية في الجاليري تاع الكور، تطلعوا في ال premier étage تلقاوها هي. دوك نخلي لكم numéro téléphone تاعها و même la capture d'écran تاعها.